هلو، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم مثل ما شايفين بالانترو راح يكون لوك الهالوين، لوك ناري، واخترت هي الصورة لحتى ارسم هذا اللوك. واستعملت الالوان النارية من عدة باليتات. اول باليت هو الليب باليت من جوسي بيوتي يلي بتألف من الوان شمعية، وكمان استعملت باليتات الاي شادو من جوسي بيوتي وفول اوف جريس، والجرافيك لاينرز باللون الاصفر والاورانج، والايلاينر الاسود السائل والشمعي. واكيد راح اكتب اسماء البرودكتس تحت بصندوق الوصف. وبصراحة بالنهاية حطيت الرتوش بالوان الاكريليك لحتى اعطي افكت اقوى، لانه انتهيت عندي حلول الميك اب، بس حطيت كمية كتير قليلة فوق كل الطبقات لانه هدول الالوان خاصة للرسم وما بنصح تستعملوهم للمكياج. وهلا اخيرا رح ابدا بالفيديو. اذا حابين تشوفوا خطوات هذا اللوك خلوكن معي وضلوا تتابعوني. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا حبيتوه، واذا حابين تحضروا كل فيديوهاتي تأكدوا من اشتراككم للقناة. وهلا رح اترككم مع النتيجة النهائية، وشكرا كتير للمتابعة، وبشوفكم بالمرة القادمة.